ازيكم يا حلوين واهلا بيكم من جديد مع نيهاليستا. فيديو النهارده هيكون عن روتيني الصباحي، كل اللي بعمله في يومي من الصبح لحد تقريبا قبل المغرب بشويه. ازاي بنظم يومي، المنتجات اللي بحب استخدمها في فطاري، ترتيب للبيت وطبخ وحاجات تانية كتير. فيلا بينا نبتدي. وده اول صوت بصحى عليه الصبح كل يوم بكل سعاده وتفاؤل. بصراحه بكدب عليكم، سبحان الله دايما بصحى كسلانه وعايزه انام. اكيد اول حاجه بعملها اني بتوجه الى الحمام، بتشطف وبغسل اسناني وبتوضى. ده الغسول اللي انا بستخدمه من مجموعه شجره الشاي من ذا بادي شوب. انا بستخدم المجموعه دي بقالي اكتر من 9 شهور. ان شاء الله هعمل لكم ريفيو عنها عن تجربتي بكل صراحه. تاني حاجة اكيد التونر، اي نوع تونر بتحبيه اذا موجود تقدري تستخدميه، اذا مش موجود في حاجة تانية حلوة جدا وهي مية الورد. مية الورد كده بقطنة تفي بالغرض ومنعشة جدا، والاحلى واحلى كمان ان مكعبات التلج تكون من مية الورد. يعني احط مية الورد ونجمدها وبستخدمها كده على بشرتي، بتقبض المسامات بتاعة البشرة، بتخليها كده موردة وفيها لمعة حلوة قوي قوي. بعد كده مش بستخدم على بشرتي اي حاجة غير الزيت ده، زيت شجرة الشاي برضو من مجموعة ذا بادي شوب. وبعدين من الحمام على المطبخ بشرب كوباية مية كبيرة كده محترمة. بصلي صلاة الصبح والضحى. للأمانة الأيام دي أنا مش بقوم أصلي الفجر للأسف، فلما بصحى بصلي صلاة الصبح. أول ما بخلص بفتح التلفزيون بقلبه على الراديو، وبجيب القناة دي اسمها European Radio. القناة دي 24 ساعة قرآن، بتجيبه بقراءات مختلفة حلوة جدا، فبفتح عليها الصبح. نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. وبدخل على اوضه بنتي، هي مش بتنام فيها، هي بتنام معايا، فاوضتها تبقى فاضيه. بفتح الستاير كده ادخل الشمس البيت. بحب اقف شويه في الشباك الصبح بس للثواني، يعني بتبقى الدنيا هاديه كده والجو رايق، السما شكلها جميل، بيبقى في صوت يمام وعصافير. انا دايما عايشه بجمله تفائل بما تهوى يكن، فهي دايما في بالي. فلما بكون دايما واقفه في الشباك كده بكون بفكر انه ان شاء الله اليوم النهارده هيكون جميل، هيعدي بهدوء، مش هيحصل فيه حاجه وحشه، هنجز فيه. لان انا اكتر حاجه بتضايقني ان احس ان اليوم عدى النهارده وما عملتش فيه اي حاجه من اللي انا كنت مقرره ان انا اعملها. حظنا حلو ان في صوت الطائر ده، انا مش عارفه اسمه، هو لونه اسود ومنقاره اصفر، بيجيلي كل يوم الصبح لاني بكون حاطه له اكل على الشباك. وبعدين بدخل المطبخ وببتدي ان انا احضر حاجات بنتي عشان هي رايحه النهارده الحضانه، بنتي مدوخاني جدا في الاكل يعني زي اغلب الاطفال. حبيت اقول لكم على حاجه بالنسبه لزبده الفول السوداني، طبعا هي معروفه فوائدها وان هي مغذيه جدا وبتدي طاقه. في نوع زي النوع اللي انا حاطاه اللي هو على اليمين اللي هو بيتر بان، واكيد في منه انواع تانية، ده بالعسل. فمعروف الاطفال بتحب الحاجات المسكره اكتر، فجربوا ان انتوا تدوهم زبده بالعسل، ان شاء الله يحبوها. بس والنوع اللي على الشمال ده ايا كان ماركته، يعني دي زبدة فول سوداني عادية، دي بصراحة المفضلة بالنسبة لي. بس هطلع ساندوتش بتاعها واحط لها الحليب، هي بتحب النوع ده عشان مرسوم عليه بنت كده فبترضى انها تشربه. وكوباية المية، النوع ده كنت كلمتكم عنه لما كلمنا عن ادوات الاطفال. حلو جدا اللي فيها ان هي لو اتقلبت كده عمرها ما بتنقط. وتشيك على شنطتها ان يكون معاها لبس زيادة، وايبس، كل الحاجات اللي ممكن تحتاجها. وتمام كده mission accomplished. حبيت افيدكم بحاجه بالنسبه للناس اللي عندهم اطفال مغلبينهم في الاكل ومحتاجين مكمل غذائي زي بنتي كده. فده كان نصيحه من الدكتور اللي هو بيدياشور، ممكن الاطفال يفضلوا ياخدوه لحد سن 10 سنوات. الاطفال اللي صحتها ضعيفه، اللي عندها انيميا، اللي مش بتاكل خالص، ده مفيد جدا. خلصنا الاكل ندخل على اللبس. انا بحاول احضر كل حاجه قبل ما هي تصحى، اللبس اللي هتلبسه، البلوزه، البنطلون، التوكه، شرابها، كل حاجتها. وبعدين بتبتدي رحله العذاب ان انا اصحيها. لينا، لولو، لولو، يلا اصحي لنا عشان نروح الحضانة، يلا يا لولو. وبعدين بتلبس وبتجهز. انا بنتي للاسف هي عدوة الاكل، متقدرش تاكل اي حاجة خاصة الصبح، يعني اذا خدت معلقة عسل يبقى كده زي الفل. وبتنزل على الحضانة. باي. طبعا احساسي في اللحظة دي بيكون وبرجع على البيت وكل اشراقة وتفاؤل. يعني يا قلبي جرى ايه
بقى الستاير والشباك، دخل بقى الحياة والشمس، وهسيب الفرش يتشمس ويتهوى. وحان وقت الافطار. الوقت ده بقى بالنسبه لي زي ما بيسموه اتس مي تايم، يعني هقعد في هدوء، هقدر ان انا اتلذذ بالحاجه اللي معايا، هشرب الشاي بلبن وهو سخن من غير ما يبرد، من غير ما حد يشده مني، من غير ما يكون في زن. اكيد عارفين الاحساس ده. طبعا كل اليوتيوبرز لما يطلعوا الفطار بيقولوا ان هما بيفطروا الفواكه المجففة والجرانولا مع الشوفان المحمص والحاجات دي. طبعا الجو ده ممشيش معايا بصراحة. الفطار بالنسبة لي يعني سندوتشات، يعني جبنة رومي، يعني بيض مقلي، يعني حسب المزاج كل يوم. مثلا النهارده انا عامله سندوتشات جبنه رومي وزيتون وكورن فليكس. انا بحب اجمع الحاجات واطلعهم معايا بره واخلي صينيه جنبي واقعد بقى قدام التلفزيون، مفضلش طالعه داخله. انا بحب احط الزبادي بالفراوله واحط جواه قطع الكورن فليكس، وطبعا الشاي بلبن حبيب قلبي. تعالوا نقف هنا دقيقة. كنت كلمتكم قبل كده انه احنا اللي نشحن طاقتنا لنفسنا، وان احنا نعمل لنفسنا اللي احنا نتمناه. يعني انا مثلا احب جدا انه حد يجيب لي صينية الفطار كده الصبح وشكلها حلو وتفتح نفسي ويكون فيها ورد. طبعا ده ما بيحصلش. بما ان مفيش حد بيقدم لي الصينيه دي، خلاص انا اقدمها لنفسي. مش عليكم انه مش كل يوم بعمل كده، بس احنا بما ان النهارده بصور فحبيت ان انا اديكم فكره لتنسيقها برضو، لان انا دايما بحب انسق معاكم افكار كتير. فدي افكار سهله وسريعه، انا حابه الفيديو يكون مفيد. يعني انت ممكن تاخدي الفكره دي وتحطيها في موقف تاني، طبعا مش لازم على فطار. انا مش بشرح بالظبط اللي بيحصل، لان انا اتكلمت معاكم فيه قبل كده. دي اللبانه اللي هي بتاعه اللبن، فبتبقى حلوه عشان صغنونه وحجمها حلو على الصواني. اورو بلاستيك، ودي كوبايه عاديه بس انا بحب استخدمها في الديكورات. طلعت الفطار بره. انا بحب جدا جدا الشموع، ومؤمنه فعلا ان هي بتغير المود بتاعنا. فاللي عندهم اطفال، في عندكم حلين: اما ان انتوا تستخدموا الشموع اللي بتكون على البطاريه اللي هي مش حقيقيه، او تستغلوا الوقت اللي بيكونوا هما فيه نايمين، او لما يكونوا مش موجودين يعني في المدرسه او في الحضانه. الشموع غالبا مرتبطه معانا بالليل، بس اكيد لو شغلناها في النهار مش هتقول لا. انا شخصيا نمط حياتي مش بيسمح لي ان انا اشغل الشموع بالليل، فبشغلها الصبح. دي فواحه بنحط احنا الزيت اللي احنا عايزين، فحراره الشمعة بتسخنه وبتخلي فيه ريحه جميله جدا في البيت. او ان احنا اوريدي نستخدم شمعة تكون معطره، لما يكون ريحته جميله كده وهادي بجد بتفرق معاكي. وده بيكون حسب الحاله المزاجيه، يعني ساعات بحس ان انا عايزه ابخر البيت واشم ريحه بخور، وساعات بحس ان انا عايزه اشم ريحه شموع. وبحب استغل فتره الهدوء دي ان انا اتفرج على التلفزيون كده برواقه زي زمان. بتابع حاليا المسلسل ده، عجبني بصراحه. وانا بقلب لقيت الاغنيه دي، بعشقها جدا. دي برضه كويسه، بغض النظر ان اعلاناتهم مستفزه جدا، بس انا بحب حاجات ديزني. القط يعيش كام حياة، دي واحدة من عنهم. طيب اكلنا الحمد لله وروقنا، نقوم نشوف ايه اللي ورانا بقى. اول حاجه بعد ما الاوضه تكون اتشمست وتهوت، برتب سريري. وقبل ما بطلع من الاوضه بغير هدومي، بغير لبس النوم. وعندك الحريه بقى تلبسي اللبس اللي انت عايزاه، فساتين قطن كده كيوت. اللبس ضايق عليا بقى خلاص ما ينفعش اخرج بيه، البسه في البيت. الحاجات اللي كانت طالعه موضه اللي هي هاف شولدر، يعني عيشي حياتك. وبسرح شعري ومش بحط ميك اب في البيت، مش بحط غير ده. بصوا بيبقى عامل ازاي، بيديكي لون وردي طبيعي على شفايف بقى، على خدودك، بتبقى حاجه طبيعيه مش بتضر بشرتي، وفي نفس الوقت حسيتي ان انت شكلك كده فريش. ممكن بقى تحطي ايلاينر، تحطي كحل، الفكره ان انت مش حاطه فاونديشن وحاجات مضره. بعدين الترتيب اليومي البسيط: ألم اللعب اللي واقعة في كل مكان. فاكرين يا بنات البوكس ده؟ بحبه جدا، كنت عملته معاكم من زمان، يمكن أول ما فتحت القناة. كان من الكرتونة دي. الكراتين دي حلوة لأنها قوية جدا فبتستحمل، وعندي منها كتير، وناوية يعني منية لله ان انا عايزة اعمل منهم مجموعة كبيرة. مفيش جدول محدد، يعني بشوف لو في حاجة عايزة تترتب في غسيل عايز يتغسل. نيجي بقى لاكتر حاجه بحب اعملها، وهي اني اقعد احضر فيديوهات. دايما بستغل الوقت اللي بنتي بيكون فيه نايمه او مش موجوده، ان انا اقعد اعمل حاجه من الحاجات دي. يا اما اصور فيديو، يا اما احضر لفكره فيديو، يا اما اعمل مونتاج لفيديو، يا اما اضيف صوت لفيديو. يعني دايما بكون بعمل حاجه ليها علاقه بيوتيوب. دي حاجه بحبها جدا. واكيد انتوا يا احلى اخوات، انا بجد عايزه اشكركم جدا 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 من كل قلبي، بجد شكرا
لكل حد بيكتب لي كلمة حلوة، لكل حد بيشجعني، كل تعليقاتهم الجميلة قد ايه هي طاقة ايجابية كبيرة جدا في حياتي، وهي اللي بتشجعني جدا ان انا استمر. فبقعد بقى اقرا تعليقاتكم وارد عليها، اشوف لو حد عنده اسئلة، اعمل لكم قلوب طلبات بقى. والحاجات اللي بتجيلي برايفت على صفحة الفيسبوك بيبقى في بنات عايزين رأيي في حاجات مشاكل يعني. وبعدين ببتدي ان انا احضر الغدا. انا مش بطبخ كل يوم، يعني غالبا اكله زي النهارده كده بعمل حسابي ان هي تكفيني ليومين. اول حاجه هقشر البطاطس وهقطعها مكعبات وهسيبها منقوعه شويه في الميه عشان تنزل النشا بتاعها. هستخدم الكيس المجمد اللي هو الخضار المشكل، وهضيف عليه بروكلي. يعني انا على الكيس ده ضفت بروكلي وبطاطس بس. اول حاجه هنزل طماطم، طبعا انا عملتها معاكم في فيديوهات قبل كده فمش عايزه الكلام يكون مكرر. دي عصير طماطم عادي بنعمله على النار مع البصل. وهضيف الشوربه، دي شوربه لحمه وممكن عادي تبقى شوربه فراخ. وهضيف عليها مكعب مرقه، طبعا دي المرقه اللي انا بعملها في البيت، ليها فيديو على القناه برضو انصحكم تشوفوه، صحيه ونظيفه وبتسعفك جدا جدا لو ما عندكيش شوربه، واصلا طريقتها اسهل منها مفيش. وبعدين هبتدي انزل الخضار، البطاطس والخضار، ضفت عليها توم مفروم وملح وفلفل. هغطي عليها واسيبها تستوي على مهلها، ولما تغلي هوطي عليها النار. عملت جنبها لحمه، برضو اللحمه عملناها مع بعض قبل كده. خلاص كده استوت. وعملت جنبه رز ابيض. لينا رجعت من الحضانه وانا بصور فكنت متوتره الحقيقه. بصوا القالب الرز مش مظبوط، بس اعملوا نفسكم مش واخدين بالكم. في حد بيحبكم جدا وعايز يجي يسلم عليكم. ترى ايوه المواعين، حد يجي يساعدني بقى. وده كان روتيني الصباحي، يا رب تكونوا استفدتوا منه ولو بأي حاجة بسيطة. لو عجبكم الفيديو اعملوا له لايك وشير واشتركوا في قناتي، واشوفكم ان شاء الله الفيديو الجاي على خير. باي باي.